رغم الظروف إلا إني قررت أجرب ترند الفلافل. طبعا أنا حكون آخر حدا عمله، ولكن بسبب الظروف حاليا لحتى توفرت عندي عجينة الفلافل، حطيته على الخبز زي ما انتم شايفين، وهحمره على الوجهين وأنزله، وبعدها هحط عليه طحينة زي ما بيعملوا، وأحط عليه الخضار اللي أنا بحبها، عاد بينفع أي شيء ينحط، وحلفها وأجربها معكم. صراحة طعمها كتير زاكي، أزكى من ساندويش الفلافل العادي لأنها مقرمشة وفيها طعم الشوي. جربوها.